هسه انتم ما شفتوا اخواني باليمن، ما شفتوا اخواني بالبحرين، يعني والله ما يصير، ما يصير هيك يا اخوان، ما يصير. هسه انا حاكيكم منها من السعودية، من السعودية، يعني هسه يطلع معمر القذافي الله اكبر، ماكو فرق، شنه وشيعه واكراد، ماكو فرق، ماكو فرق والله ماكو فرق. يعني شنو يطلع معمر القذافي؟ انا معمر القذافي حاكيكم بشارع دار، زنقه زنقه، دار دار، ما يصير والله ما يصير. احنا ماكو بيناتنا فرق، شيعه اكراد سنة مسيح وهابية، ماكو اي فرق. يعني انا هسه رحت للهند، رحت اخوان الهند متكاتفين ايد بايد، متكاتفين الهند متكاتفين ايد بايد. قعدت انا وميتاب، ميتاب سويه علي روح رياضية مو طبيعي، نفس عليه طيبة، يعني يستقبل الناس، يستقبل هاي، هو يحب الحامض صحيح، شرب انا حامض. انا هسه حاكيكم العراق، ايضا العراق الله يا العراق، يعني شيعه يعني محبة مودين، يعني هسه انا عندي جماعة بالعراق، اكو واحد عراقي اعرفه شيعي، انا هسه حاكيكم وهابي شيعي، انا وياه طيزين بفرد الباس، طيزين بفرد الباس، واذا اكذب الله يرقعني ببرميل. حاكيكم ولدي اهم شيء الصلاة، الصلاة، الصيام، ولدي انتم شباب بعدكم شباب، يعني توكم داكين الحياة، يعني ما اوصيكم بعد، اهم شيء يعني اهم شيء الصلاة، الصيام، الالتزام، اهم شيء. ماشي ولدي، ماشي يا احبائي. يعني عندكم هذا النوب نزل علينا هذا satellite الموبايلات، satellite هذا الدش، يعني الدش كله اغاني، كله اغاني. ماشي ولدي. شيخنا صارت الصلاة، صارت الصلاة، يا الله يا الله يا الله، بسم الله الرحمن الرحيم. هسه مرتكم على مود تصلي، يا الله. شيخنا متوضي؟ اي تفضل. يا الله يا الله، بسم الله الرحمن الرحيم.